انه المهرجان اللي يصير، مثلا مهرجان عن رمضان، انت حضرتك تريد تسوي مهرجان عن مسلسلات رمضان، اولا اللجنة لازم تشوف كل المسلسلات. طبعا. صحيح استاذ؟ طبعا. مو؟ طبعا. مو باوع، لجنة إيه. لجنة تشوف المسلسلات مال رمضان. ما تقدر تشوف المسلسلات، يعني مو اني اسوي مهرجان واسوي لجنة خلال 10 ايام وانا عندي ايش قد عندنا احنا 25 مسلسل. يراد لك ذني 3 اشهر يلا تشوفهن. دا احكي غلط لو صح؟ طبعا يحتاج وقت الموضوع. طلع احسن مسلسل، احسن مخرج، احسن احسن احسن. زين، طلعت اني احسن ممثل. قلت له منو اللي يختار؟ قال على الانترنت. قلت له يعني على الانترنت اني يصير اسوي فد 10 مرات، تصوت لنفسك. 20 مرة اصوت لنفسي. يصير ما زين، اكو لجنه، اللجنة لازم تكون من اساتذة، ولا غلط يا؟ صحيح.